المشاهدين ديالي الكرام، راني قاسني العكاز على التصوير وقاسني العكاز، راني ما صورتش، هذه صافي longtemps ما صورتش، ما بقيتش كنحط بزاف. ايوا دابا ان شاء الله غادي نتحسموا، نخدموا شوية ونصوروا شوية ان شاء الله بحول الله. ايوا المهم راني بغيت ندير معكم هاد، بغيت ندردش معكم شوية parce que راني ماشية عند ال dentiste، عند طبيب الاسنان يا خواتاتي. ايوا قلت ندردش معكم شويه. راه معايا لاله غدينه، بنتي رودينه يا خواتاتي، سميت بنتي رودينه. ايوا ça va رودينه؟ الحمد لله. ça va مزيانه. ايوا عندها la chance، هي هذا النهار ما قراتش، المعلمة ديالها مريضه. ايوا راها معايا يا خواتاتي، ماشية معايا لل dentiste، ما نخليهاش بوحدها في الدار. ايوا المهم ها نتوما معايا غادي نشدو الطريق. عندي واحد قول واحد 10 دقائق ولا زيد، عندي 10 دقائق ولا ربع ساعة نتاع الطريق، وراني شوية retard، عندي مع الزوج. ايوا المهم اخواتاتي نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. والله توحشتكم وتوحشت دردشة معكم. كان بغيت نفتح شي live ولا ما تعودتش على الكلام هكا مباشره، مع عمرني ما درت ال live، وزعما تمنيت ندير معكم live، وان شاء الله غادي ندير ال courage باش ندير ال live ان شاء الله. ايوا المهم غادي نشدو الطريق ان شاء الله بحول الله عند ال dentiste، وها حنا على دردشة مع الطريق ان شاء الله. والله البنات الى شحال هادي ما بقيتش نصور، مشيت للمغرب، ومين مشيت للمغرب جيت يعني كيطيح لك ال moral، ماشي على المغرب ولا شي حاجة ولا، كيطيح لك ال moral parce que كتشوفي حنا في هذا الميدان ديال الطبخ، يعني كديري la recette وتقلبي وتبغي تجيبي الجديد وتبحثي وهذا، ويعني la recette فيها، يعني باش ديري واحد ال recette راه خصك بزاف ديال، يعني كتضيعي عليها. حنا كنضيعوا باش نديروا لوليداتنا، ولكن quand même ملي كتبغي ديري الفيديو راكي كديري اكثر، يعني وخص واحد المجهود بدني وذهني، ويعني واحد المجهود فيها باش كتصوري هذاك الفيديو وتخرجيه، وفي تالي ما كانش المشاهده، يعني كتشوفي راسك بحال راكي كدوري غير في بلاصتك، يعني ما كانش شي حاجه. هذه مده سنه، دركا سنة تقريبا، هذه عام منين تفعلت لي القناه، يعني ما كانش والو. والله الا خلصت خلصه وحده اللي خلصتها كاع في الاول، ودابا مازال يعني خلصه وحده في العام. يعني كنشوف كنلقى راسي بحال كندور غير في بلاصتي، بحال كنضيع شوية الوقت. ايوا درت هذيك الوقفه، كنت غادي ما نكذبش عليكم، كنت قلت نبدل المحتوى ديال القناة ديالي. راني بدلت السميه، ما بقاتش وجبات بنينه وفنينه، راني درت امينه TV 6. علاش قلت هكا؟ بحال منين نخرج ندير vlog، يعني ما نكونش بانيه كلشي غير على الطبخ. قلت منين نخرج هكا ندير les vlogs، يعني نخرج انا واخا ماشي صيفتي هذيك. والله البنات يعني واخا هكا هاني كندير، هاني خارجه دابا ودايره فيديو وجايتني في شكل، parce que انايا ماشي صيفتي هذه، ماشي الاخر ديالي. يعني كنلقى راحتي انا في الطبخ، كنلقى راحتي في الطبخ زعما الصراحه. ولكن نتمنى زعما كاع من الاخوة اللي كيشاهدونا وكيتابعونا، يعني كنتمنى انهم يدعموا شوية الناس تاع الطبخ. راه ماشي غير انا يعني اللي كنتشكى من هذا الشيء، يعني بزاف الاخوات اللي ما شاء الله عندهم شي شهيوات وعندهم شي يعني عندهم شي قنوات ما شاء الله، وكتلقاهم ما طالعينش للاسف. يعني الحاجة المفيدة ما بقى حتى واحد كيبغي الافاده. يعني بزاف الناس اللي كلهم راكو عارفين غير الشوهه، غير الشوهه، غير الشوهه. هي هادي دابست مع راجلها، هادي دابست مع اختها، هادي كدا، هادي من هي، هادي من هي. يعني ما كاينش واحد القبول على المحتوى المفيد، ما كانش واحد القبول على المحتوى المفيد. يعني كاين القبول على التفاهه. التفاهة راه هذا راه الوقت ديال التفاهه، يعني هي اللي راها دايزه. وكنت ما نكذبش عليكم البنات، كنت سييت انني نهز من هذيك التفاهة ونديرها حتى انا ولي ليها. سييت واحد شي فيديوهات وجابوا لي، يعني طلعوا لي القناه، مع شحال ما خدمت، شوف اش درتهم، طلعوا لي القناه. ولكن عرفتوا والله ما supprimيت الاغلبيه، خليت واحد ثلاثة ولا اللي كانوا يعني خدامين خليتهم، supprimيت كلشي من القناة ديالي، لان ما سخيتش انني نضيع داك المحتوى النقي ديالي نتاع الطبخ، وكنخدم بكل جدية وكل تفاني في العمل، ونضيعوا بهذيك التفاهة نتاع النميمة وكل فيا ناكل فيك. non، ما يصلحليش انا هذاك الشيء، ما نقدرش ندخل شي حاجه. يعني نخدم، انا بغيت نخدم. واقفينش على هاد الفلوس. ولكن ما نكذبش عليكم، زعما ما كرهتش حتى انايا زعما نتعاون من هاد القناه، لان حتى وحده ما تقول لك راها دايرة زعما غير هكا. حنا كلنا دايرينه باش نتعاونوا مع والدينا، نتعاونوا مع اللي لينا، نتعاونوا مع الناس، مع العائلات، مع الناس اللي ما في حالهمش. يعني ما كرهناش والله، واخا حنا عايشين على برا وهذا، يعني الحمد لله ما خصنا خير حنا وليداتنا وهذا، ولكن ما كتكرهيش تكون عندك شي حاجة زيادة باش تقدري تعاوني والديك وتعاوني الناس اللي تبغيهم والناس اللي ما في حالهمش وهذا. اي والله يقدرنا ان شاء الله، والله كنطلبوا من سيدي ربي يقدرنا وان شاء الله يوقف معنا. المهم انا فكرت حتى supprimيت هذوك الفيديوهات اللي درت، supprimيتهم. علاش؟ قلت انايا المحتوى النقي يعني كيعيش، هذاك المحتوى النقي كيعيش. الا درت غير مسمنات ودرتهم زوينين وصورتهم، يعني مسمره عادي وصورتهم ورميتهم في اليوتيوب، واخا ما يتشافوش ديك الساعه، واخا ما يشوفهم حتى واحد ديك الساعه، ولكن من بعد غادي تجي وحده مسكينه اللي عاد يلاه تزوجت وعاد خارجه من القرايه، يمكن ما تعرفش وهذا، غادي تجي تبحث، يقدر تطيح في الفيديو ديالي، غادي تشوفوا بعدا تبعني رحمه الوالدين. هذا الشيء اللي كاين. اما التفاهة راها ما كدومش، يعني هذه موضة ديال التفاهه، هذه رحنا في واحد العصر ديال الموضة ديال التفاهه، يعني ما غاديش تدوم. يعني كتفرجي وحده دابسيه وراجلها، كتشوفي ديك الساعة وصافي، من بعد تمشي، ما غاديش تولي مرة اخرى تبحثي على المشكل ديالها ولا non، يعني صافي هذاك داز. هذاك الشيء علاش كنقول انا غير سحابه عابرة هذيك دايزه، يعني هذيك التفاهة غير سحابه دايزه، انا هذاك الشيء اللي كيبان ليا. ايوا المهم نتمنى البنات تدعمونا، ونتمنى والله كاين شي تعاليق كيدخلوا والله القسم، يعني انا ما يطيحوليش ال moral، الحمد لله انايا ما يطيحوليش ال moral، ولكن كيضرك في الخاطر كتلقيهم مع التفاهه، كتلقيهم واقفين وكي يديروا الحكام ويديروا القاضي وفيهم كل شيء. ومن كديري شي حاجة انت زعما هكا تخرجي غير تهضري ولا يعني هضره نقية ما فيها لا مدابزه ولا حتى شي حاجة وما كتبينيش حتى وجهك، كتقول لك وروحي روحي هذا الشيء بعيد عليك، وراكي راكي فاشلة وما تعرفيش تهضري وما تعرفيش. اختي علاش تقولي لي انا هاد الشيء؟ قدرتي تقولي شي كلمة زوينة قوليها، ما قدرتيش تقولي خرجي يا اختي، ما تبعينيش كاع، ما تشاهدينيش. ماشي كان ما نبغيش الانتقاد، الانتقاد زين، الانتقاد البناء راه عليه كتبني القناة ديالك وعليه كتبني كل شيء، ولكن كيبقى فيك زعما بنادم اللي ما متبعكش دائما، دخل غير ديك الساعة صدفة وعطاك واحد السم فيه مسموم ومشى وخلاك. اي والله يهدي ما خلق. المهم اخواتاتي هاني دخلت ال village اللي عندي فيه ال dentiste، ça va راني لقيت الطريق خاويه. انا قلت غادي ندير واحد 10 minutes لان عندي 14، ça va راني وصلت هي هذيك في الوقت. المهم احنا هنايا بحول الله. ايوا هذا هو الاخر، هذا هو ال dentiste. نشوفوا شي بلاصه، voilà كاينين البلايص. ايوا الحمد لله هذا هو ال dentiste، احنا وصلنا. المهم درت معكم بلاصة. oui je sais، غادي نرجع marche arrière. قالت لي رودينا ماما هادي بلاصة تاع les handicapés، غادي نرجعو marche arrière نديروها هي مورايا ال place. المهم نتمنى تكونوا استمتعتوا معايا شويه، واخا كثرت عليكم الهضرة بحال الراديو، واخا كثرت عليكم الهضره. المهم ما علينا، حنا هضرنا شوية ودردشنا شويه. المهم غادي نخليكم معايا حتى نرجع تانيك، نرجع ان شاء الله وبحول الله نرجع ان شاء الله ونعاود ندي معكم الطريق ان شاء الله بحول الله. غادي نمشيو الا خرجت ما مبنجاش اخواتاتي، راني نصايب السنيه، ايوا وكدقدقني بزاف سنية وكنخرج مبنجه نخرج مسمكه. الا قدرت نهضر راني غادي نكمل معكم عاود ال retour ان شاء الله. المهم غادي نحاول بحول الله ان شاء الله، بحول الله غادي نحاول ندير فيديوهات ان شاء الله. غادي نولي التصوير ديالي نتاع الطبخ، واخا كنت قلت بزاف نتاع صحاباتي قلت لهم صافي ما غاديش نبقى ندير الطبخ، ولكن في القناة ديالي غادي نصور ان شاء الله، نصور الطبخ، وغادي نحاول ان شاء الله نواظب على هذا الشيء لان كنبغيه. الطبخ هو ميدان كنبغيه، يعني التصوير نتاع الطبخ ميدان كنبغيه. غادي نحاول نواظب ونتمنى منكم ما تخذلونيش، ونتمنى منكم تتبعوا الفيديو ديالي وما تنساوليش ب j'aime و like. هذا راه غير فيديو يعني مع توحشتكم وبغيت ندردش معكم شويه. المهم دردشنا شوية في الطريق وخدينا الطريق، هاني وصلت. غادي ندخل دابا عند ال dentiste، ومنين نخرج ان شاء الله نشوفوا اش كاين ان شاء الله بحول الله. allez خليتكم في امان.